مرحبا، معكم بشار غوشة من خبط لزق من القدس. استنوني بعد ال intro. خبط لزق. اليوم حلقتنا عن النظام. يا جماعة الخير، أنا مش كان أفهم شغلة واحدة، ليش شعبنا ما عندوش احترام لا للنظام ولا للدور ولا للآخرين؟ الشارع إله حقه، صح؟ أكتر إشي بيستفزني لما تكون داخل على طريق قلنديا والعالم فوق بعض والشاطر بده يطلع عن التاني. ما هو خلقة الله المسلك مسكر، ليش بتطلع وتتجاوز يا ابن الحلال؟ بتشوف عالم أشكال وألوان، اللي قاعد لك بهالسيارة وضوي لك ديسكو ادس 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 ادس، واللي حاطط لك هالمسجل ومعليه على الاخر وبسمع لك اغاني عبري ومنطرب، لا ملو مش لا ملو، وهو بده مترجم يترجم له هالحكي. يا عالم احنا فلسطينية، احنا عرب، وهاي الاغاني بدناش نحكي من وين جايبينها، ما هي كلها مسروقة. يا شباب تركتوا الطرب الاصيل، الموسيقى العربية، ام كلثوم وفريد الاطرش، صاروا اليهود يسمعوهم هلا واحنا عم نسمع اغاني عبرية. مش عيب علينا؟ بالنسبة للمشاة انتوا على راسنا من فوق، بس مش اكون ماشي بالسيارة وتنط لي قدام السيارة وتقول لي حق الأولوية إلي. يا ابن الحلال حق الأولوية إلك، بس مش هيك. كلكم والبياعين كوم تاني، اللي بيبيع لك مخلل واللي بيبيع لك فراولة برتقان ليمون خيار وصوته واصل للسما، واللي بدخل راسه جوا شباك السيارة وبقول لك خد لك هالسي دي، طب خد لك هالمخدة. نيال كل مين موفق راسين بالحلال على هاي المخدة. والأسفت من هيك لما تكون مرتك قاعدة جنبك، يا زلمة يلعن اليوم اللي تجوزت فيه. واللي بيقول لك خد لك هالمسكة، يا زلمة حل عن جننتني. والأصعب من هيك لما تزحم بهالأزمة يا حبيبي. وأصعب إشي وإنت زحمان تنزل بجورة، ومن كتر الزحم اللي إنت فيه بتحس بطنك بده ينفجر، ومش عارف لا تصيح ولا تتقتل مع جنبك ولا تعمل إشي. والشاطر اللي بده يتجاوز عني كله بده يتجاوز عني ويستغل زحمتي. بالآخر انفشيت فيهم، رفعت ال hand brake وطفيت هالسيارة ورحت ريحت ضميري. رجعت على السيارة وانفشيت في كل هالبني ادمين، انفشيت في كل العالم، كل واحد استغل زحمتي، كل الناس تقتلت معي، وهذا يسب علي وانا مش سائل، وهذا يسب علي وانا مش سائل، وانت بتسب علي وانا مش سائل. بعرف اني زودتها بهاي الحلقة شوي، بس انا عندي هدف صغير ورسالة حابب اوصل لكم اياها. يا ريت كل واحد فينا بيمشي على النظام وبيمشي بالدور، والله بنوصل اسرع وبنخسر كل هالمشاكل والطوش هاي. ويا ابن نيكولا وين التوت؟ إذا عجبتكم حلقتنا لليوم اعملوا لنا like و share وسكرك سك سك subscribe سك سك subscribe.